يا هلا، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ يا رب الكل بخير وصحة وعافية ورمضان كريم عليكم. يلا خلينا نكمل واجبنا ويا رب العالمين وأدي صلاتنا ونقرأ قرآننا ونبلش يومنا الجميل إن شاء الله. شوفوا من بعد ما كملت الحمد لله قراءة القرآن وصليت وصلاة الظهر فالتجأت شر الملابس، شريت الملابس مال المدرسة. شوفوا جواريبات البيض والسود الحمد لله، كملت هسه الهدوم، هسه نشوف شو نكمل بعد. شوفوا طلعت الكلاوي وخليت وياهم قطعة مالية، وطلعتها من المعلاق الكبدة مال الغنم. زين فطلعتهم حتى يذوبون لأن كانت بالفريز، فهسه خلي تذوب على راحتها واحنا نصعد للسطح نشوف ايش بيه ما بيه على مود نغسله حتى نشوي بيه. شوفوا هاي البزونة، شوفوها شلون مأمنة وقاعدة، واقولها طلعي طلعي ما تطلع. ايش عيني، قومي قومي توكلي نصعد للسطح انا وياك، قومي قومي نغسل السطح، قومي قومي وتقومي قومي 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 قومي. ايش بيك انتي هنا؟ شلون تحرك بديلها؟ انا مرتاحة، عوفيني. بشبوش بش منا بعلي بعلي منا بشبوشة بش بش بش. ولا تعرت لي بالك. قومي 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 بش بش قومي، يلا امشي للسطح، يلا تعال تعال، يلا تعال وياي قومي. والله العظيم هاي طبعا هيجي صار لها تقريبا شهر ندق الباب، وهاي الفترة هيك وقت، تعرف هذا وقت المفروض غدانا يصير إذا مو رمضان. يلا عيني يلا خلا اصعد خلا اطلعها، يلا قومي قومي منا، يلا قومي منا، ديجي قومي خلينا نطلع اطلع. تروح تهجم على هذا المعلاق والكبدة. قومي. أول شي حضرت الصوندة، شوفوا زين، وربطت وحدة بوحدة بهاي الصورة هيجي. هسه بالماطور على مود يجي الماي. شوفوا غسلت هذه هيجي مثل الميز مسويها احنا، هي قنفات وخلينا عليها باب قديمة، فنخلي عليها أكل الطيور، نخلي عليها مثلا المنقلة هذه ونشوي عليها هيجي شي، أو نخلي عليها غراض الشوي، فمستفادين منها صراحة. فما أقول للبابا لا تتخلص منها، خليها تفيدنا وصدق فايدتنا. فهسه جلفتها مثل ما شفتوا، وهسه أبلش أنظف السطح كليته أغسله. شوفوا الكراسي هم حنغسلها بالقاصر وبالزاهي ترى، أو بنتي هي اللي حتغسلهن. اليوم مساعدات، زوجي دا يرش لي وبنتي دا تجلف لي، زين الحمد لله والشكر. تعالوا رؤى منا. رؤى تعالي منا. شوفوا الحاجة أم الاختراع، شوفوا سويت، خليت وحدة من هذني الاثنين على مود الكراسي تدخل بيها، ما تصير هيك عائق مال الكراسي. زين، وخليت السفرة وسويته ميز مرتب. وهنا أنا حضرت هاي على مود اخلي هاي الطبلة على مود اخلي عليها الشواية ونشوي. بس شنو رايد لي بعد كراسي اثنين، لان احنا خمسة. سدبر كراسي عادي، ننزل من جوا نجيب. وهاي كملت التجهيزات، بقى بس اجيب الاشياء اللي نشويها والخضروات وهالسوالف هاي. وهسه اريدكم تشتركون بالقناة وتفعلون جرس التنبيهات على مود يوصلكم كل شي جديد مني. وتخلون ال like على هذا الفيديو، وخلينا نكمل يومنا اني وياكم. وحضرت الخبز هم هغطيه على مود يعني يبس حتى اصعدهم فوق. وهنا قطعت الكبدة مال الغنم وقطعت الكلاوي هم، وهسه حنبدي نشيشها. هنا خليتها الخبز شي، فاروح اجيب قلاصات. هاي القلاصات وهذه الفواكه سلفنتها هيجي على مود يعني افتحها ويا الفطور. هاي الاستكاين بس انا وزوجي، إلى شكر وإلى سكرين. هسه شلنا القوري، خلينا الطماطة والبصل لأن فترة استوائها هواية يعني تطول شوية، فبس قبل الأذان شو أقول لكم 10 دقايق يلا نبدي نخلي المعلاق على الفحم لين بسرعة يستوي ويصير ما طيب إذا يبرد. جو حلو. ذورتهم صارت جاهزة. وهالكيكة من مرت حماية، عاشت ايدها والله مبينة كلش طيبة. هسه ورا الفطور ويا شاي ناكلها، عاشت ايدها. هذا الثلج هم وأذن، هسه رأسا لفات وأسوي لهم. شوفوا هسه حضرت هيجي على مود يجيبون الشيش رأسا يشيشون. اجي اول شيش اجي، يلا هسه حسوي لهم. خلي اللاخ واللاخ كليتهن. هم زين لحقت اصور هاي اللقطة، لقيت اخويا دا يصب الشاي، لانتظر لازم نصورها ونوثقها انه ورا الفطور شكو شاي. زين فيلا الحمد لله. يلا مهيمن اقص لك كيكة، شوفها شلونها شهي والله. هسه بدينا من السطح، طبعا نزلنا وكملت الامور الجوا يعني هم. هسه هذه هم حخليها هنا على مود انزلها وياي. السجادة هم زين، الكراسي هم اجيبها. خليها هنا. هاي هم لازم ارجعها، خليها هنا. طبعا فاتحة البوري اني. يلا هسه خليني ارجعها واكمل وياكم. شوفوا لملمته كليته ورجعت كل شي مكانه. هسه بس ارشه هيك، ارشه وارد انشفه هيك تنشيفه خفيفه وانزل جوعات. وكملنا الفطور مالتنا والقعده، الحمد لله والشكر. الله يديمها يا ربي بجاه هذا الاذان، الهي ربي. زين ما حغسله كله يعني السطح هيك، بس حرشه داير ما داير هاي المنطقة وانشفها وبس. خل اقول لهم يسدون الموتور على مود انشف السطح. لميت الصوندة حخليها هنا زين على مود انشف السطح وانزل. وكان نكمل الحمد لله والشكر ونشفته وهسه حنزل. شوفوا من بعد ما نزلت من السطح نزلت لقيت امي طالعه ظهر رايحه للسوق، فسويت لها قلت بما انه هي ماكو، اني الظهر نزلت لقيتها هاي مشتريها جديده، شوفوها مال بهارات مشتريها جديده. ف وين لقيتها خالتها برايكم؟ خالتها هنانه. هيجي بين المجمدة وبين الطباخ. فاني صراحة قلت استغل الفرصة من هي ماكو واسويه، فسويت عيني هنا خليته. فشقول لكم، هنا يخوف، مو مال مثلا اي احد يطخه يوقع، هيجي كله ينشفي. فسويت دقيته بسمار هنا وخليته هيجي ما يتحرك، يعني حتى لو واحد هيجي يدقه يعني من هنا ما يوقع. زين، وهنا كان هذا، هنا كان اكو فرن، سويت عيني شلته للفرن وخليته هنا، بما انه هي ما تستخدمه فخليته هنا. زين، وبعد كانت هذني الشغلات اللي معلقه بيها، هذني صارت يعني الاتجاه مالتها صار جوا الطباخ، فاني غيرته وخليت يالها هنا. فهسه حيصير شوية انفه عليها، ترتاح شوية بهذا المطبخ اللي هي مسويته مثل المخزن مال مونة، مثل المطبخ. زين، هيجي ماخذة مكان من الطرمة ومسويته، مسميه مطبخ حار، تشتغل بيه، الدهن ما دهن وهالسوالف كلها بيه. زين، فاني بين فترة وفترة اسوي له شوية حركات وتنظيفات، فالحمد لله هسه صار شكله زين. وهسه تجي تتفاجئ لان هي بالسوق. اجت امي من السوق فشافت الفرن هناك، قالت لي: شعجب خليتي هناك؟ قلت لها: انتي مو تستخدميه يعني؟ قالت: لا، دا استخدمه، زين، بس دا يشلع قلبي هو من كان هنا لان قريب على الماي وعلى ال sink. فقلت لها: لعد وين نخليه؟ قالت: تعالي خلينا نجرب نخليه هنا. فخليناه هنا. زين، فرهم صار شي مرتب، الحمد لله والشكر. زين، يلا خلينا نكمل يومنا. واخيرا من بعد التعب، الحمد لله، هسه أنا ببيت اهلي جوا، وزوجي واخويا فوق يمي دي بال play دي يلعبون يعني. فأنا وأمي هنا قاعدين نتفرج على هذا البرنامج مال جواد الشكرشي. فيلا، الحمد لله وصلنا لنهاية الفيديو. أتمنى الفيديو كان مالتي حلو وممتع، ومع السلامة.